الله يا نونو، ان شاء الله الف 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 مبروك، والله اني مبسوطة ما بتتخيلي قديش، يعني ماني مصدقه انه خلص امورك الحمد لله رح تتيسر وتخطبي وهيك بدك تفوتي على بيت الطاعة. الله يبارك فيكي، عبال ما نفرح فيكي يا رب. لك يبعث لي حمى، يبعث لي حمى، لك انا لساني بده قص. زهور انا اسفه، يعني انا ما قصدت شيء والله. لك خلص عادي والله عادي. لا انا حقول لك شو قصدي، يعني انا ما قصدي انه انت تتنيها بعيد الف شر، بس انه يعني بركي بترجعي انت وقدري. قدري؟ ليش وينه قدري مبين؟ لساتك بتحبيه ما؟ ليش انا يعني ما عندي قلب اني احب وحن واتمنى اني كون اسره وبيت؟ بس والله يا نونو ما زبطت. الظاهر نحن احلامنا دائما هيك بتتكسر.